سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهارده ميعادنا مع الحلقة ال16 من كتاب زوجة حسب قلب الله لمارثا بيس. ابقوا معنا. الفصل ال13. الفصل ال13 اسمه الخضوع حماية للزوج. الكاتبة هنا بتتسم بشجاعة مفرطة ومنقطعة النظير لسبب بتتكلم عن خضوع الزوجة لزوجها في مجتمع يعني يكاد يكون مش بينادي بالمساواة، ده بينادي بأي حد يقول إن الزوجة تخضع لجوزها يبقى عنصري والمفروض نضطهده ونحاكمه. هما ضد خالص الموضوع ده. فإن هي تعلن أو تستعلن فكر الكتاب المقدس في نظرة الخضوع الكتابي من قبل الزوجة لزوجها تحديدا، هو المفروض يخضعوا بعضكم لبعض، الاتنين بيخضعوا لبعض على فكرة، بس في خضوع من الزوجة للزوج باعتبار إن هو ليه سلطان مخول له من قبل الله. دي مسألة منتهية وكتابية ومحسومة. لكن مين الكاتب الروحي اللي يجرؤ ان هو ينادي بالمبادئ دي في مجتمع غربي زي اوروبا او زي امريكا؟ ده بيبقى صعب جدا، لدرجة ان هي حتى بتقول ان الرعاة هناك بيسيحوا الموضوع كده في حتة اخضعوا بعضكم لبعض، ما بيقرصوش قوي على حتة الزوجة تخضع للزوج دي، لان المجتمع ممكن ياكلهم بسنانه لما يلاقيهم بيتكلموا في الفكرة دي او بيتناقشوا فيها. لذلك الزوجة بتستعرض 5 مبادئ كتابية ينبغي ان احنا نرجع لها لما نيجي نقيم الخضوع بين الزوجة والزوج او الخضوع بتاع الزوجة للزوج، لان ما يبقاش الريفرنس بتاعنا او المرجعيه بتاعتنا هي عادات المجتمع والتقاليد اللي كل كام سنه بتتغير. انا عندي نقطه مرجعيه اسمها الكتاب المقدس. في افسس 5:22 كذلك ايها النساء اخضعنا لرجالكن كما الكنيسه للمسيح. فعل واضح جدا ومطلوب وسهل ومباشر وما فيهوش لف ودوران. العلاقه اللي بين السيد المسيح والكنيسه كهو عريس وهي العروسه، كذلك العلاقه شبيهه بين الرجل وامراته، ينبغي ان هي تخضع له زي ما الكنيسه بتخضع للسيد المسيح. والآية كمان بتأكد أن الخضوع ينبغي أن يكون في كل شيء. بس هنا هنيجي نحتار في حاجة، هل الخضوع نسبي ولا مطلق؟ عزيزتي الزوجة، خضوعك لزوجك هو خضوع نسبي وليس خضوع مطلق. الخضوع المطلق لله وحده، الله بس هو اللي بنخضع له خضوع مطلق. يعني ما ينفعش جوزك يطلب منك حاجة غلط تتنافى مع اخلاقيات الكتاب المقدس او وصايا الكتاب المقدس، ويطلب منك تكسري ايه او تكسري وصيه او تكسري حاجات في الكتاب المقدس، ونقول لا ما انا لازم اخضع لجوزي. لا، ما ينفعش، الكلام ده غلط. خضوعك هنا لزوجك مش بيبقى اهم من خضوعك لله. هنا بنطبق الايه الثانيه بقى اللي بتقول ينبغي ان يطاع الله اكثر من الناس. انما اي حاجه ما هياش غلط كتابيا، ما هياش حرام او غير لائقه كتابيا، جوزك بيطلبها ينبغي ان انت تعمليها من باب الخضوع. طيب تعالوا ناخد امثله للحاجات اللي ممكن الزوج يحب يحجر على حريه مراته فيها او يقهرها فيها ويمنعها ان هي تعملها، بينما الحاجات دي المفروض ان هي حاجات كويسه. ما تروحيش الكنيسه، ما عنديش مروح كنيسه، مش هتروح الكنيسه. لا، الآية هنا واضحة، غير تاركين اجتماعاتنا. مش المفروض ان انا اخضع له في حاجة زي كده. لما يقطعني من الجسد، يقطعني من الجسد الواحد اللي بعبد معاه، فده وضع مش صح، ما تقبليهوش. لا، في حالة زي دي ما تخضعيش. بس برضه عشان نبقى واضحين وما تقوليش ان انا ما قلتلكيش، انت بتروحي الكنيسة لربنا ولا لحاجة تانية؟ قد يلاحظ الزوج بالذات لو هو بعيد عن ربنا ان انت بتروحي الكنيسه حبا في الانشطه وحبا في المجالات الاجتماعيه وحبا في التواجد وفي دايره المعارف والحاجات دي، كانك في نادي اجتماعي وليس اكثر ولا اقل. ويبص على سلوكك في البيت، مفيش اي تغير في الشخصيه، مفيش، انت دبل فيس، انت شغاله هناك بوش القديسه وبتجيلي في البيت في وش تاني بيركب لي. انا مش مقتنع ان دي كنيسه ومش مقتنع. احنا ساعات كتير بنعثر شركاء حياتنا في الكنايس وفي الخدمات بسبب سلوكياتنا المزدوجه المعايير. ان مراتي تلاقيني خدوم جدا واقف في حوش الكنيسه بتكلم مع ولادي في الخدمه وبتكلم مع اهاليهم، ويا رب يخليك حضرتك صلي لي اذكرني في صلاه، واقعد اقول كلام تحس خلاص الواد يعني رهيب قديس. يا جماعه الواد مش سهل. اروح البيت تلاقي عند، تلاقي تحكم، تلاقي دماغ صغيره، تلاقي قفش، تلاقي الفاظ مش حلوه، فتعثر في الكنيسه بالذات لو هي اصلا بعيده عن الكنيسه. يعني شريك الحياه لو هو بعيد عن الكنيسه كارثه. انت السفير عن الكنيسه، انت السفير عن العلاقه مع الله. فخلي بالك انت بتروحي ليه، لانه ممكن يكون بيمنعك لمجرد انه شايف انك بتروحي عشان التواجد الاجتماعي مش اكتر. فساعتها يبقى ده غلط، المفروض ان انت تظبطيه. فرضنا ان زوج حضرتك مصاب بمرض الفرجه على الافلام الاباحيه، الافلام الجنسيه الشريره الوحشه اللي بتشجع على الزنا والفجور. عاده النوع ده من الخطايا، هي والادمان والكحوليات والحاجات دي كلها، في مجموعه خطايا كده تحسيهم ولاد خاله في بعض. لما حد بيبقى مستعبد فيها تحسي ان هو لو مش عارف يخرج منها وحاول كتير وفشل، بيبقى عايز يجيب شريك حياته فيها، اللي هو بدل ما يبكتني اهو يشاركني. اوعي رجلك تنزلق للفخ ده، انه يطلب منك تشربي معاه حاجه مش كويسه، خمور مثلا، انه يطلب منك تشربي معاه مخدرات لمجرد ان هو مستعبد في المخدرات، انه يطلب منك انك تتفرجي معاه على افلام اباحيه
لمجرد ان هو بيحبها وبيقول لك يعني ما احنا متجوزين، هي احنا هنتفاجئ هنشوف ايه يعني، ما دي حياه، ما احنا بنعيش الحياه الجنسيه بينا وايه المشكله؟ غلط. ده بيعمل شيء من دايره النجاسه والزنا داخل المخدع بتاعكم. دي حاجه. الحاجه الثانيه، وارد جدا هو ربنا يتمجد في حياته ويتغير ويبطل حاجه زي كده، بس تبقى انت اللي اتاذيتي انك اتعودتي عليها وما تعرفيش تبطليها، وساعتها صدقيني هو اول واحد هيلومك وهيطلب منك ان انت تبطلي الحاجات الوحشه دي مع ان هو السبب. حاجه ثالثه وده الاهم، بنسبه كبيره الشريك اللي بيبقى ملوش في الحاجات دي بيبقى هو ده طوق النجاه اللي ممكن الله يستخدمه بنسبه كبيره جدا عشان يخرج شريك حياته اللي غارز في الخطيه دي. فلو انت شاركتي زوجك في هذه الخطيه ايا كانت هي ايه، كحوليات، خمور، افلام اباحيه، احب اقول لك ان انت بتضيعي فرصه حلوه جدا للنجاه بتاعته، لان انت اللي هتستخدمي في نجاته وانقاذه لو انت بره. انما لو انت غرستي معاه في حاجه زي كده، شكرا. بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده. ربنا يدينا نعمه ونتبارك ونتغير كلنا وبيوتنا تتبارك. اسيبكم في رعايه المسيح. سلام.